بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نري ربنا. لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. نعم سبحانك يا رب. يوم يرون الملائكة لا بشر يومئذ للمجرمين. نعم الله نعم. ويقولون حجرا محجورا. ما شاء الله اهديت، اللهم زيدك. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. سلام سلمنا يا رب، تقبل الله منا. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. هنيئا لنا جميعا أصحاب الجنة، جعل الله إياكم. ويوم تشقق السماء بالغمام. ما شاء الله الله. ونزل الملائكة تنزيلا. أيوة نعم أبدعت ما شاء الله، اللهم زيدك. ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. الملك يومئذ الحق الرحمن الملك يومئذ الله. وكان يوما على الكافرين عسيرا. نعم حقا ما شاء الله.
وكان يوما على الكافرين عسيرا. الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا. أديت ما شاء الله، جميل، أحسنت. الله، زدنا. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا سلام، الله. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. نعم، سلمنا يا رب. الله الله، سلام. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. نعم، ممتاز، مميز، ما شاء الله، تمام. زدنا. وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين. نعم، اللهم زيدك. وكفى بربك هاديا ونصيرا. الله، كفى بربنا، كفى بنا هاديا ونصيرا. الله الله. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك. الله أكبر. كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. نعم، صلوا على حبيبه صلى الله عليه وسلم. ولا ياتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. نعم، حلاوة، طراوة، ما شاء الله، زادكم الله. زدنا. الله الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا. صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه
ورتل القرآن ترتيلا. قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه. افتح عليك، اللهم وفقنا لما تحب. ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطاء وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. صدق الله العظيم.